أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان صدق الله العلي العظيم.